متابعي قناة بيست ستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. نوميديا لازول وبعد نهاية طيموشة 2. وفي مقطع مؤثر استخلصت نوميديا رسالة هذه السلسلة، مفادها: كن على طبيعتك وتفادى التصنع. Voilà mes bébés، راهي خلاص طيموشه. J'espère que فهمتوا النصيحة والعبرة من كاع واش خدمنا ومن كاع التعب تاعنا، من l'équipe technique، les comédiens، ال réalisateur، tout le monde، كاع اللي ساهم في العمل تاع طيموشه، هو ان تتقبل روحك كيما راك. عمرك لا تبدل روحك على جال واحد ما عجبتوش ولا وحده ما عجبتهاش، ولا انك انت ماشي كيما هذاك ولا ماشي كيما هذاك، لازم ترجع روحك كيما هذاك. طيموشه نفهمكم على le rôle تاعي. D'abord كاميليا est une fille اللي elle s'est dit المجتمع هكا داير، تما لازم نمشي كيما المجتمع باش يتقبلني، ودارت روحها هكاك ودارت une carapace، لانها هي تاني راهي تعاني من المجتمع على حساب على جال المظهر تاعها. طيموشه une fille toute simple، toute gentille، اللي ما تقدرش تخزر فيها، تعاني من المجتمع، ومن بعد عاودت بدلت روحها باش تولي كيما كاميليا. كي ولات كيما كاميليا عانات، قلت لكم mes bébés، طيموشه ثانية من بعد كي بدلت روحها ولات كاميليا عانات من المجتمع، لان حتى المظهر تاع كاميليا il est critiqué، المظهر تاع طيموشه est critiqué، المظهر تاع نفيسة est critiqué، tout est critiqué. Donc la moralité de l'histoire انك تقعد كيما راك انت ولا انت، لان الاختلاف تاعكم هو التميز تاعكم، فهمتوا؟ و le physique، la beauté هذه اللي par exemple moi je suis belle، راكو تشوفوها، heureusement qu'il y a une beauté intérieure، parce que لو كان انا جيت ماشي مليحة والله العلي العظيم وهذا كاع n'aurait servi à rien. Acceptez-vous comme vous êtes et on vous aimera comme vous êtes. واللي ما يحبكش هذه روحك انا بلا ما نرضى والو. Donc apprenez، تعلموا، apprenez à vous aimer tel que vous êtes. Apprenez تحبوا رواحكم كيما راكم، apprenez تمرنوا على هذا الشيء psychologiquement في راسكم. خلوا نفسكم عزيزه. C'est le charisme, c'est ce qu'il y a là à l'intérieur. C'est le plus important. Tout ça, après, il y aura des rides, laisse tomber sur la vie de ma mère. C'est plus important mes bébés d'amour. ونحبكم. ومني لكم أحلى سلام لأحلى متابعين في العالم. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس وانتظروا كل جديد على قناتكم بيست ستارز.